السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم سنتكلم عن مرض شائع لكن الجميع يتجاهله وقد يؤدي إلى عواقب وخيمة بسبب الجهل وسبب سوء المحافظة على صحة الفم والأسنان. قد يؤدي إلى مشكل في الصحة العامة أو حتى إلى الموت. Donc, on insiste sur l'hygiène bucco-dentaire qui peut donc conduire à une cellulite dentaire, c'est-à-dire une inflammation التهاب بسبب تقيح un abcès dentaire qui peut conduire à un granulome qui peut donner une inflammation تاع الالتهاب تاع الأنسجة القريبة من la dent concernée. Donc une dent maltraitée, mal soignée, elle peut donner une cellulite faciale ou cervico-faciale qui peut être grave. Elle peut conduire le malade la réanimation ou bien la mort par asphyxie. دونك لا سيلوليت دونتير ما عندها حتى علاقه بلا سيلوليت اللي نعرفوها تحت الجلد في مختلف مناطق الجسم. هذه حالة خاصة هي التهاب الأنسجة الدهنية للفك والخد والوجه والرقبة. تنتج من التهاب وتقيح في الضرس تكون كاري دونتير تسوس الأسنان. قد يؤدي إلى التهاب المنطقة وتجمع القيح يتلم تما ودينا من اوكسيداسيون. هذا قد يؤدي الى حدوث لا سيلوليت. في الاول قد تكون لوكاليزي فقط وانتفاخ برك في الخد واحمرار في الوجه في الجهه المعنيه امام الضرس مقابل الضرس المعني. ومع مرور الوقت أو في غياب التدخل الطبي السريع قد تؤدي إلى انتشار هذا الالتهاب ويعطينا ما يسمى بلا سيلوليت ديفوز. هنا الخطر يتكون في انتشارها إلى الرقبة والوجه وقد يؤدي إلى انتفاخ الأنسجة الداخلية للرقبة من الداخل ويمدنا une asphyxie qui peut conduire même au décès. دونك ولا يدخل المريض تاعنا في حالة إلا مصحة إنعاش لا ريانيماسيون. دونك قدر تاني إهمال أي أبسي ولا تسوس كاري دونتير خاصة عند الأطفال قد يؤدي إلى هذا لا سيلوليت أو استعمال مضادات الالتهاب المعروفة لزايناس التي تكتم الأعراض وتخبئها. elle peut estomper donc les signes وتكالمي لنا لا دولور والاحمرار وهنا تخفي لنا المرض. وهنا يكمن الخطر في استعمال مضادات الالتهاب لي زونتي انفلاماتوار اتور اي ترافير. من فضلكم اي الم في الضرس او مشكل في الضرس يجب الابتعاد عن استعمال واستهلاك الأدوية خاصة مضادات الالتهاب. نكتفي برك بمسكن الألم فقط والتوجه مباشرة نحو الطبيب لمعالجة المشكل من جذوره واجتناب مثل هذه المشاكل. دونك عزيزي المريض وكذلك الصيدلي تجنبوا إعطاء الأدوية لزونتي انفلاماتوار لمن يشتكي من ألم في الضرس حتى التأكد من حالته الصحية أولا.
Donc, كما أنني أفتح قوس pour parler des anti-inflammatoires. Les anti-inflammatoires sont مضادات الالتهاب راهم contre-indiqués في بعض الحالات وعند بعض الأمراض، وراهم غير منصوح بهم عند كثير من المرضى، خاصة ou bien déconseillé برك chez certains malades. Par exemple les hypertendus المصابين بارتفاع الضغط الدموي، ارتفاع الHTA، هنا ils sont déconseillés. Pourquoi les anti-inflammatoires sont déconseillés? Sont déconseillés parce que ils ماهمش هما اللي يطلعوا لا طونسيون، ما يخليوش لي ميديكامون دو لا لي ميديكامون كونتر الHTA اجير، ما يخليوهمش يعملوا بشكل جيد، دونك يسبب الى ارتفاع الضغط. كذلك chez les diabétiques ils sont déconseillés parce qu'ils causent des hypoglycémies، يسببون في انخفاض معدلات السكر في الدم، وهي جد خطيرة هادو لي زيبوغليسيمي، عكس لي كورتيكويد لا كورتيكوثيرابي. هادو عند الديابيتيك سون ديكونسيي اوسي اي باسكيل كوز يتسببوا في ارتفاع سكر الدم، هيبرغليسيمي. داكور، دونك عندنا كذلك les anti-inflammatoires sont contre-indiqués chez les insuffisants hépatiques et les insuffisants rénaux. donc في حالة قصور كلوي، قصور الكلوي ولا التهاب الكبدي، les hépatites aiguës الحاد، التهاب الكبدي حاد sont contre-indiqués. les anti-inflammatoires راهم ممنوعين وغير منصوح بهم خلاص، ممنوعين contre-indiqués. Chez les asthmatiques, les ANS, les anti-inflammatoires non stéroïdiens راهم كذلك déconseillés. Pourquoi? Parce que علاه لماذا؟ لأن les asthmatiques المصابين بمرض الربو راهم ديجا سو كورتيكويد، سو كورتيكوثيرابي، ديجا عندهم مشكل تاع التهاب لوسير دو قرحة المعدة من جراء لاكورتيكوثيرابي، وزيد لهم حنا نزيد لهم لي زونتي انفلاماتوار مما يؤدي الى تفاقم المشكلة. دونك عندنا لتفادي مثل هذه التعقيدات خاصة بالجهاز الهضمي من جراء لا غاستروتوكسيسيتي دي كورتيكويد، ونزيدهم زونتي انفلاماتوار، هنا حين ندوبليو المشكل نضاعفوه. أما بالنسبة للمرضى الذين يشتكون من ليزاليرجي، الحساسية، حساسية تجاه لمضادات الالتهاب، les anti-inflammatoires، هنا ils sont contre-indiqués parce qu'ils peuvent conduire à une crise d'asthme. دونك هذه بصفه عامه بين قوسين، هذه مادام فتحت قوس على لي زونتي انفلاماتوار اللي راهم مستعملين ا ترافير لي تو الموند، الناس الكل تستعملهم بدون وصفه طبيه، دون علم بالمخاطر تاعهم الكثيره والمتعدده. دونك هذه بوغ سورتو لا سيلوليت دونتير، اي واحد يشكي من الم يقولك عطيني الدواء القوي خلاص بيحبس لي لا دولور تاع الدرسه. دونك il faut se méfier avant de donner un anti-inflammatoire. دونك تكتفي برك بمسكنة الألم حين التوجه إلى الطبيب، والالتزام بالوصفة الطبية التي تحتوي على مضادات حيوية خاصة بكل حالة. هنا يمكن استعمال مضادات الالتهاب مع مضادات الحيوية. أرجو أن أكون قد أفدتكم ولو بنسبة قليلة. نلتقي إن شاء الله في فيديوهات أخرى ونصائح وإرشادات أخرى بإذن الله. مع السلامة.